كما رفضنا سطوة الإرهاب فلن نقبل بدبابة الانقلاب. هكذا يقول الأهالي في مدينة درنا، وقد عانوا من سيطرة تنظيم الدولة داخليا، وبعد تحررهم منه كابدوا حصارا خانقا من قوات اللواء المتقاعد خليفة حفتر وحلفائه خارجيا. 3 أشهر مضت منذ إعلان حفتر ما سماه عودة درنا إلى حضن الوطن بعد اقتحامها بدعم عسكري فرنسي سري ودعم مصري إماراتي علني. 3 أشهر لم تعصم المدينة من نيران الاشتباكات المتقطعة في أحيائها، كما لم يعصم أهلها محاربتهم وطردهم تنظيم الدولة من بغي قوات حفتر وحلفائه الذي يقول إنه جاء لمحاربة الإرهاب، ويقول أهلها إن حفتر وقواته هو من سهل هروب أرتالهم من المدينة. واقع تقر به التقارير الدولية والمحلية وتوثق ما جرى في المدينة بوصفه أعمالا ترقى لجرائم حرب. فما إمكانية ملاحقة مرتكبي هذه الجرائم في ظل ما يوصف بخذلان المجتمع الدولي لدرنا وأهاليها وغض الطرف عما ارتكبته قوات حفتر، بل والعمل على فرض الرجل طرفا في معادلة الحل في ليبيا؟ ماذا عن مستقبل ليبيا بعدما عزز حفتر من قوته في الشرق الليبي وامتداد نيران الاضطراب الأمني والسياسي إلى طرابلس؟ سنشاهد قصة درنا بين الحصار والنار ونتابع بقيتها مع ضيفينا هنا في الاستوديو المحلل السياسي الليبي محمد فؤاد، ومن باريس باتريك فوريسيي الكاتب الصحفي الفرنسي المتخصص في قضايا الشرق الأوسط. لكن ما رأيكم الآن مشاهدينا أن نتابع قصة درنا بين الحصار والنار؟ اليوم يتجدد موعدنا كعادتنا مع النصر. الله أكبر الله الذي نعلن فيه بكل فخر تحرير مدينة درنا الغالية على نفوس كل الليبيين وعودتها آمنة مطمئنة إلى حضن الوطن. في 28 من يونيو 2018 أعلنت قوات اللواء المتقاعد خليفة حفتر أو ما يعرف بقوات الكرامة سيطرتها على مدينة درنا شرقي ليبيا بعد حصار خانق شهدت خلاله المدينة ترديا للأوضاع الإنسانية. يوم ولدي عنده بنزين ويوم ما عندش بنزين، ايش نديروا؟ كذا قولونا خبروني هون على المطر هذا ومطر المستشفى، الكلمات ما فيه، الادوات ما فيه، الصالينه ما فيه، هون فرجها عليهم، ما عندنا ما نديروا، فرج عليهم الله، فرج عليهم الله، فرج عليها البلاد يا ابويا، فرج على الدنيا كلها في اي منطقه، مش غير نحن درنا، نحن نقولوا عليه درنا، نقولوا على المناطق كلها، ربي يفرجها علينا. بدأ الحصار بعد أن طرد مجلس شورى مجاهدي درنا تنظيم الدولة الإسلامية من المدينة، واستمر نحو عامين، إذ أغلقت القوات التابعة لحفتر كافة منافذ المدينة وحظرت الدخول إليها والخروج منها، ومنعت وصول المواد الغذائية واسطوانات الغاز ووقود السيارات ووقود تشغيل محطة الكهرباء في المدينة. واصل خليفة حفتر قضية توظيف محاربة الإرهاب، حاصر مدينة درنا، وتعرضت مدينة درنا لحصار كبير جدا. منعوا
المنظمات الدولية، منعوا إعلاميين مستقلين، منعوا هيئات إغاثة وجمعيات من دخول مدينة درنا، منعوهم. حتى عندما جهزت سفن أو سفينة للذهاب إلى درنا لتقديم المعونات العملية والفعلية اللي ممكن تؤثر على قدرة هذا الشعب على الصمود، الشعب الدرناوي على الصمود، أجهضت هذه الفكرة الحقيقة من العسكر باعتبار أنه هذا سيطيل من معاناة القوات العسكرية في فرض أمرها، لأنه جزء من فلسفة العسكر كانت تطويع هذه المدينة، تجويع هذه المدينة، إذلال هذه المدينة. الحصار معناه حصار، حتى بيشافها كل واحد، مش كل مرة جايين يقول والله حجاب البلد وما تحزوا للمرة، لا هيك وحدين برضها يعدوا عويل يدقوا وضروي يدقوا، الكلام هذا كله مش علينا. الحصار اسمه حصار، ما فيش حصار معناه خنق، ما فيش واحد يقول لها انت بتنفس الكلام، ما في دواء علاج مش عارف ايش كذا، بس هو ناقص بنزين ناقص زيت، حق البنزين يعقبوا لهم الجماعه. هذا يعتبر عدوان ويعتبر ارهاب في حد ذاته. يعني الان لما تجي لدرنا وتقول لي درنا، يعني لو قلنا درنا فيها 100 متطرف، لو قلنا فيها 200، لو قلنا فيها 300 متطرف، هل من العقل، من الحكمه، من النخوة، من الرجولة أن ندمر مدينة بحالها من أجل 100 ولا 200 ولا 300؟ جريمة ترتكب بحق الإنسانية، بحق وصمة عار في جبين المجتمع الدولي والأمم المتحدة. المجتمع الدولي والدول الكبرى كلها أقرت أن الاتفاق السياسي هو المرجعية الشرعية الدولية للليبيين وللمجتمع الدولي. الاتفاق السياسي أقر أنه من يحارب الإرهاب هو فقط المجلس الرئاسي لحكومة الوفاق الوطني. حفتر يقود مؤسسة عامة، يقود مؤسسة الجيش. حفتر بنى مؤسسة عسكرية من لا شيء وصنع مؤسسة عسكرية قاتلت الإرهابيين، قاتلت الإرهاب. أكثر من 6000 إرهابي داعشي كانوا في ليبيا. أين هو الآن؟ معظمهم في السجون والباقي في القبور. وبالتالي الرجل بدأ ب 300 رجل فقط عسكري بدون سلاح وبدون عتاد، واستطاع أن يحقق معادلة مهمة جدا باعتراف مجلس الأمن، باعتراف الأمم المتحدة والمجتمع الدولي والاتحاد الأوروبي والاتحاد الأفريقي والجامعة العربية أيضا. الكل اعترف بأن حفتر استطاع أن يشكل مؤسسة عسكرية. لطالما خرج أهالي مدينة درنا للمطالبة برفع الحصار الظالم المفروض عليهم وبوقف عمليات قصف المدنيين. أصوات الأهالي المحاصرين أخرجت حكومة الوفاق المعترف بها دوليا عن صمتها، ليرفع وزير خارجيتها مطالبهم إلى مجلس الأمن في 16 من نوفمبر عام 2017. كما نطلب من مجلس الأمن والمجتمع الدولي المساعدة على رفع الحصار المرفوض على مدينة درنا منذ قرابة العامين، والعمل على فتح ممرات آمنة لإدخال المساعدات الإنسانية للمواطنين. بالتالي كان لزاما الحقيقة على المجتمع الدولي والمؤسسات الغير حكومية أن تحترم الطلبات، خاصة فيما يتعلق بطلبنا المتواضع في ذلك الوقت كان بإرسال لجنة تقصي حقائق للتأكد من مدى وجود من عدم وجود مثل هذه السام التي تتهم بها المدينة. هذه المدينة لها ارتباط مباشر بتنظيم القاعدة بالظواهري. هذه المدينة يأخذ تعليمات من الظواهري، ومنهم من يأخذ تعليماتها من البغدادي. انتهت دولة البغدادي، انتهت دولة أسامة بن لادن، انتهت كل المخططات، كل المؤامرات على ليبيا انتهت. هناك ادعاءات كاذبة على درنا. نحن نطلب من الأمم المتحدة أن تكلف لجنة تحقيق محايدة دولية لتقصي الحقائق في مدينة درنا، وما ينتج عن هذه اللجنة نحن نقبل به. تفضلوا زوروا درنا وادخلوا بيوتها وادخلوا مطاعمها. درنا مدينة ثقافة، مدينة علم، مدينة سلام. تزامن حصار المدينة مع قصف متواصل وغطاء جوي مصري وإماراتي، مما أدى إلى دمار كبير في درنا وإرهاق سكانها وثوارها.
الأمر الذي سهل على قوات حفتر الانقضاض على المدينة. طوقت المدينة من عدة محاور، حيث توزعت القوات العسكرية بالمدخل الشرقي للمدينة بمنطقة الفتايح، وكذلك عند المدخل الغربي لها عند منطقة كرسة، بالإضافة إلى محور الحيلة وهو المحور الجنوبي. كما انتشرت بعض القطع الحربية البحرية لإحكام الطوق على المدينة من الشمال. نعتقد بالنسبة لاجتياح مدينة درنا لا يوجد يعني نسبة وتناسب بين الطرفين. هذا يعني قوات عسكرية مدعومة دوليا، مدعومة من مصر بالعتاد وبالعدة وأيضا الخبراء موجودين. وشوهدت أيضا عناصر أجنبية في درنا الحقيقة في هذه المعارك. أيضا الطيران الخليجي من دولة الإمارات هو طيران متقدم بالتأكيد، لا يلعب في دور كبير جدا من غطاء جوي ومن تحديد لأهداف. الأمم المتحدة اليوم كان عندها تقرير على أن درنا فيها انتهاكات. يعني أنت الآن لما تدين الأطراف الأخرى أنها تستعين بمصرية وهي موجودين معها مصرية في درنا وفي غيرها، أنت مدان. أنت الآن جبت لي طيارات إماراتية تضرب فيها، أنت تضرب فيه عن طريق الطيران الإماراتي، تضرب فيه عن طريق الطيران المصري. أنت تستعين بالعدل والمساواة، ونحن شفنا لقاءات كثيرة جدا. فنحن أمام إشكال حقيقي. يعني إذا كان نحن ما عندناش، إذا كان نحن نبون نحكم حكم صحيح، معناها ما يكونش عندنا ازدواجية معايير، مش على هذا حلال وعلى هذا حرام، ما تجيش. لا، احنا يكون عندنا نقولوا كل من يستعين بغير ليبي في قتال الليبيين فهو إرهابي متطرف، ونضع هذا المعيار على الجميع. مصر تريد حماية حدودها الغربية مع ليبيا، لأن قلت لك معظم العمليات الإرهابية التي حدثت في مصر خلال ال3 سنوات الماضية كانت تأتي من ليبيا، سواء الأسلحة أو التدريب اللوجستي أو حتى الأفراد الذين يدخلون عبر المسالك الصحراوية بين البلدين. أضع حي سكن بالكامل. تعرضت المدينة للقصف المصري عدة مرات، وكان أولها في 16 من فبراير عام 2015، وراح ضحية هذا القصف 13 مدنيا. زعم حينها النظام المصري أنه يرد على مذبحة الأقباط التي ارتكبها تنظيم الدولة الإسلامية في مدينة سرت. وفي مايو عام 2017 شنت الطائرات المصرية غارات أخرى أتت في إطار الرد الجامد على حد تعبير الرئيس المصري عقب هجوم تنظيم الدولة على حافلة تقل أقباطا في المنيا التي تبعد عن درنا قرابة 1500 كيلومتر. هناك قصف تبنته بعض الدول للأسف الإقليمية، وهذا تدخل سلبي في الشأن الداخلي الليبي. القصف بالطيران في درنا كان ضحاياه كلهم من المدنيين. استهدف، أذكر في إحدى القصف استهدف مستشفى درنا وبالأخص قسم الغسيل الكلوي، استهدف فيه مسجد وحي باب طبرق. فكل القصف بالطيران استهدفت منطقة شيحة بالقصف ودمرت بيوت. يعني قصف الطيران حقيقة شيء غير أخلاقي. وبعدين القصف الأخير اللي هو القصف الإماراتي اللي هو عائلة الشمخية أطفال، فهذين عائلات يعني قصفت. يعني ما يعني القصف لم ينال مثلا لو يعني تم قصف مقاتلين نقوله، وجابوا لنا صورهم وقالوا لنا هذا مياهي من هذا مختار بن مختار وهذا كويس، ما عندناش مشكلة، لكن اللي شفناها منهم أطفال.
فنحن اليوم للأسف الشديد يعني فهمت، وإن كان هذا الإرهاب موجود الإرهاب في ليبيا وفي غير ليبيا وموجود، لكن أصبح هناك ذريعة لحرب الإرهاب. أصبح الإرهاب اليوم سلعة رائجة للتدخلات الأجنبية، للحرب، لتغيير المنطقة. ما هي مبررات الهجوم على درنا؟ لا أدري حتى يومنا هذا. مدينة قاومت بشدة وطردت أسوأ تنظيم إرهابي العالم كله يطارد فيه، قاتلت تنظيم الدولة وفقدت فيها عز شبابها ومقاتليها. مدينة درنا أرسلت شباب إلى مدينة بنغازي تدافع عليها في أيام الأولى لإسقاط الطاغوت. فأتعجب يعني أستغرب من الليبيين اللي ماشيين يقاتلوا في أهالي درنا. أعتقد أن المدينة استطاعت لوحدها القضاء على تنظيم الدولة وفلوله الذي هربت لمدينة سرت، والذي اتضح بعد تحقيقات غرفة البنين المرصوص في ذلك الوقت أن الكثير من مقاتلين تنظيم الدولة هربوا من درنا ووصلوا سالمين آمنين مسافة مئات الكيلومترات إلى مدينة سرت، لم يتعرض لهم أحد. عقب انسحاب وانهزام تنظيم داعش يوم 20/4/2016 فرح الناس في مدينة درنا وهللوا، ولكن كانت لهم خيبة أمل كبيرة نظرا لأن قوات الكرامة حاصرت المدينة من جميع المناطق. كسارة قاعدين في كسارة، والله ضربنا طيران في كسارة، ناس ميكانيكية نشتغل بالكسارة وعارفين هالدرنا كلهم. تتبعوا جهة معينة؟ ما نتبعوا شيء يا شيخ، نتبعوا أرواحنا صراحة بالنصر، وجايبين حديدنا ننزلوا فيه من الفتاح، فراحوا بيه ننزلوا فيه في كسارة، ضربنا الطيران جو الكسارة، صاحب الكسارة توفى. في 7 مايو من عام 2018 نجحت قوات الكرامة التابعة لحفتر في اقتحام المدينة من المحور الشرقي، واستولت على منطقة الفتايح، وتمكن الثوار حينها من إرجاع المنطقة، فيما تراجعت قوات الكرامة إلى الوراء. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. الساعة 6 من أمام مصنع مكرونيا، تم تحرير هذا المصنع من هؤلاء البغاة، هؤلاء المجرمون. دخلوا خلص اليوم، أروعوا المواطنين، أخرجوا وجعلهم دروع بشرية. الحمد بفضل الله وبفضل قوة الشباب وانتصاراتهم تم تحرير الفتايح بالكامل، والبشائر إن شاء الله إن شاء الله. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لكن هذا لم يدم طويلا نظرا للفرق الكبير في الدعم العسكري بين الطرفين، فتمكنت قوات حفتر من اجتياح المنطقة مرة ثانية مدعومة بالغطاء الجوي لتسيطر على منطقة الفتايح ومنطقة الظهر الحمر وكافة الجبال المطوقة للمدينة. لقد أمطرت هذه المدينة بوابل من القنابل والصواريخ والرجمات وبكثافة جدا، وفي قصف عشوائي ووحشي لا يبالي بحرمات الدماء ولا المدنيين الذين اتخذهم هذا القصف أهدافا مباشرة. المستشفى من نقص الادويه والاكسجين، ونعاني من نقص الخضروات وضرورات الحياه، نعاني وهذا كله وحرب معلنه لم نقابلها بتصعيد الحرب. خطابنا متسامح، خطابنا للمصالحه، خطابنا نريد ان نطوي صفحه الماضي، لنضع السلاح، لنضع الجراح، لنبني ليبيا. الله اكبر. هذا هو صوت درنا، هذا هو خطاب درنا. نريد ان نقضي على مرحله العداء. العواطف انتهت،
المحاولات أو المساعي الحميدة أعطيناها بشكل كافي، واهل عين مارة واهل سوسة واهل شحات وكل المنطقة التميمي مرزم المشايخ والأعيان دخلوا في هذا الموضوع وفشلوا. البرلمانيين فشلوا، 3 سنوات من الحوار فشلت، وبالتالي لم يبقى بيننا وبين تنظيم القاعدة الإرهابي والزنادقة المتواجدين في درنا إلا السلاح. كل الدعوات للصلح والسلام من أهالي المدينة وثوارها والمجلس الأعلى للمصالحة الوطنية ذهبت أدراج الرياح وقوبلت بفوهات المدافع والبنادق. ففي صبيحة اليوم 10 من يونيو من عام 2018 واصلت قوات حفتر اجتياحها للأحياء السكنية، حيث سيطرت على الساحل الشرقي، ومن المحور الجنوبي سيطرت على باب طبرق وشيحة الشرقية، ومن الغرب سيطرت على العمارات الكورية وحي السيدة خديجة. وقد أظهرت العديد من الفيديوهات التي نشرت على وسائل التواصل الاجتماعي كيف يقوم مقاتلون من قوات حفتر بعمليات تصفية جسدية بشوارع المدينة لأناس عزل، والتمثيل ببعض جثث مقاتلي قوة حماية درنا. هاي جثة ريتوبشف. فيديو قاعد. هذه جيفته ريته. الله اكبر راح شيف دراونا. دواعي جايين درنا مش عازم الصبر سوق الحوت ان شاء الله نحرقوها. جريمة إنسانية، واعتقد سيأتي يوم قريب أن جميع الدول التي دعمت هذه العصابات المسلحة التي يقودها خليفة حفتر ستعاقب عبر القضاء والقوانين الدولية. شاهدنا يعني الكثير الآن أمام محكمة الجناية الدولية. في فترة ما في الثمانينات والتسعينات كانوا يرتكبون جرائم حرب. صحيح العدالة تأخرت، العدالة الدولية، لكن بعد فترة وقعوا والآن يقاضون أمام هذا القضاء. هناك من يريد أن يختطف ليبيا بالإرهاب والفكر الإرهابي، كما حدث في درنا، حدث في بنغازي، حدث في سرت، حدث في صبراتة. مجموعات تكفيرية أرادت أن تختطف ليبيا بعد ثورة 17 فبراير، وهناك من جاء أراد أن يختطف ليبيا عن طريق انقلابات عسكرية. لا أعتقد أن الليبيين بعد ثورة 17 فبراير وهذه التضحيات يعني يريدوا أن تختطف ثورتهم أو يختطف وطنهم من انقلابيين أو من إرهابيين. على الرغم من إعلان اللواء المتقاعد خليفة حفتر في 28 من يونيو 2018 سيطرته على درنا بعد الحصار الخانق والدمار الواسع الذي ألحقته قواته بالمدينة، إلا أن استمرار الاشتباكات والقصف الجوي والمدفعي بزعم وجود متطرفين مسلحين وحملات الاعتقال الواسعة التي طالت مدنيين ونشطاء، بالإضافة إلى نزوح مئات العائلات، يثير التساؤلات عن مستقبل المدينة وأهلها. مرة أخرى مشاهدينا الكرام نرحب بكم ونرحب بضيفينا الكريمين هنا في الاستوديو، المحلل السياسي الليبي محمد فؤاد، ومن باريس باتريك فوريسي الكاتب الصحفي الفرنسي وله مؤلفات عدة عن قضايا الشرق الأوسط والمنطقة العربية. نبدأ معك سيد محمد فؤاد ونتساءل حقيقة عن سر هذا الإصرار من قبل اللواء المتقاعد خليفة حفتر، وعلى امتداد أزيد من 3 سنوات في حصاره الخانق كما وصفه، وفي قصف طائراته إضافة لحلفائه، ومحاولة تركيع أهالي درنا رغم الكلفة الإنسانية العالية. لماذا كل هذا؟ بسم الله. في الحقيقة الهدف الأساسي لحفتر هو السيطرة على كل المنطقة الشرقية، استعدادا للسيطرة على كل ليبيا. الكل يعلم الآن بعد أكثر من 3 سنوات أو 4 سنوات من عملية الكرامة إن حفتر الهدف الأساسي هو هدف سياسي، هو هدفه السيطرة أو حكم ليبيا بالحديد والنار. عملية انقلابية بامتياز، المفروض طبعا أنها يتم السيطرة فيها على كل المناطق الشرقية. بنغازي ودرنا مدينتين عندهم
خاصية معينة في المنطقة الشرقية، مدينتين حضريتين لهم وضع خاص في كل المنطقة الشرقية، ولذلك كانت من الصعوبة إلى حد كبير السيطرة عليهم. استطاع السيطرة على بنغازي. بعد نجاحه في السيطرة على مدينة بنغازي بدأ في عملية السيطرة على مدينة درنا، والهدف دائما كما قلت هو هدف سياسي، ولكن دائما يرفع شعار الحرب على الإرهاب. هذا الشعار الرائج جدا عند السيد حفتر ومن يدعمه، وهو رائج يبدو في أكثر من منطقة في العالم. لكن ما نود معرفة حقيقة ما حقيقة موقف الحكومة الليبية، مجلس الدولة، من كل ما يقوم به حفتر. وهناك نسمع ونقرأ بين حين وآخر تلميحات بتواطؤ ما، بزيارات من قبل مسؤولين لمناطق يسيطر عليها حفتر وقواته. لا شك طبعا أن الحكومة الليبية متواطئة، الحكومة المعترف بها دوليا حكومة الوفاق لا شك أنها متواطئة، لأننا طيلة الثلاث أو 4 سنوات، أو نتكلم عن 3 سنوات تقريبا اللي فيها الموجودة حكومة الوفاق، لم نشاهد حقيقة أي إجراءات حقيقية من هذه الحكومة لرفع الحصار عن مدينة درنا. هناك بعض البيانات من هنا أو هناك لرفع اللوم لا أكثر ولا أقل، ولكن رغم أن ما يحدث في مدينة درنا هو يقارب إلى جريمة حرب إذا لم يكن جريمة حرب، لم نشاهد أي إجراء سواء من رئيس الحكومة أو وزير الخارجية. هناك تواطؤ ما لا أستطيع أن أفسر هذا يسأل عنه الحقيقة السيد رئيس الحكومة ووزير خارجيته ووزير العدل، ولكن ما شاهدناه لا شك أنه تواطؤ. يعني حتى في الجرائم غير هذه الجرائم اللي ارتكبها حفتر لم نشاهد أي دور للحكومة الليبية لا في منظمة حقوق الإنسان ولا في الأمم المتحدة لإثبات هذه الجرائم أمام العالم، رغم أن الجرائم شاهدها العالم كله. بل بالعكس هناك تواطؤ. يعني شاهدنا دفاع أحد السفراء في هولندا بالتحديد عن جرائم حفتر أمام الجنائية الدولية ومحاولته لكف الملاحقة الجنائية ضد حفتر أو حتى محمود الورفلي. الممثل ليبيا في منظمة حقوق الإنسان تم التواصل معه، ولكن بكل صعوبة يعني التواصل معه، ورفض حقيقة أن يقوم بأي إجراء، ثم أعلن قال أنا استقلت وهو لم يستقل يعني لهذه الدرجة. في نفس الوقت وزير الخارجية لم يقم بأي إجراء. للأسف الشديد وزير الخارجية شاهدنا الآن حدث تسريب لأحد الرسائل لما كان وزير خارجية القذافي في شهر 5 2011 عندما كان وزير خارجية القذافي وجه رسالة واضحة للأمم المتحدة يطالب برفع الحصار عن ليبيا وعن طرابلس وغير هذا الكلام. لم نشاهد مثل هذه الرسائل حول درنا. الوضع حقيقة يعني مخزي، وخصوصا الوضع إنساني قبل أن يكون وضع سياسي. يعني مدينة محاصرة أكثر من 3 سنوات يمنع عنها الماء والغذاء والدواء والوقود، تقصف من دول أجنبية، ورغم ذلك الحكومة لا تقدم شيئا. دعني نتحول لضيفنا الكريم من باريس سيد باتريك فوريسي. يعني أهالي درنا حاربوا وطردوا تنظيم الدولة، استبسلوا في قتال هذا التنظيم كما تابعنا في الفيلم وتمكنوا من طرده. لماذا يعني يتم التعامل معهم بهذه الطريقة؟ لماذا هذا الصمت الدولي المريب إزاء ما ارتكبته قوات حفتر، وهو موضوع انتهاكات وثقته منظمات دولية ومحلية ووصفته بأعمال ترقى لجرائم حرب؟ إن الأمم المتحدة قد سبق لها أن قالت مرارا إن هناك انتهاكات لحقوق الإنسان في مدينة درنا، ونتذكر المقطع المصور الذي ظهر فيه مدنيان يقتلان من قبل أشخاص بزي عسكري وهم أشخاص من قوات حفتر. وبعد هذا عملية القتل هذا كان هناك إعلان من قبل حفتر يطالب فيه بحسن معاملة الأسرى، ولكننا نرى أن الهدف وراء هذا كله هو محاولة للتوصل إلى وقف لإطلاق النار على الأقل على المدى الطويل والتوصل إلى حل سياسي. إذن هناك انتخابات يبدو أنه سيكون من الصعب إجراؤها في ديسمبر، لأن البعثة الأممية
الخاصة قالت منذ 48 ساعة أن هذا سيكون صعبا وأن البلاد ليست مستعدة لإقامة انتخابات، وأن القانون الذي له علاقة بالدستور لم يتم التصويت عليه، كذلك بالنسبة إلى قانون تنظيم الانتخابات. إذن هناك تأخير كثير وتم تأجيل الانتخابات حتى 2019. إذا شهدنا هذا الصمت من قبل الأسرة الدولية، وإذا رأينا أن الأسرة الدولية لا تنتقد بالشدة الكافية لهذه الممارسات العسكرية وكل انتهاكات لحقوق الإنسان، يجب أن نتذكر أن هذه محاولة من أجل الجمع بين كل الأطراف من أجل التوصل إلى إيقاف كل هذه الممارسات. إضافة إلى ذلك، نتحدث عن هذه الخصومة التي ظهرت بين فرنسا وإيطاليا بالنسبة إلى الآليات المعتمدة من أجل حل الأزمة الليبية، حيث أننا نرى أن إيطاليا سوف تنظم مؤتمرا دوليا حول الموضوع في شهر نوفمبر يناقض المؤتمر الذي عقد في مايو إلى الجهود الدولية. عفوا سيد فورستي، سنأتي إلى الجهود الدولية وهذا المؤتمر الذي أشرت إليه في شهر نوفمبر الذي تحاول إيطاليا تنظيمه. لكن دعني أتحدث عن بلدك، عن فرنسا التي كان لها دور كبير في خلع القذافي. هناك كثيرون يتساءلون حقيقة عن دورها ودعمها لخليفة حفتر، ويراه مناصرو ثورة فبراير بأنه ديكتاتور آخر يحاول أن يبسط يده على ليبيا. كيف نفهم الموقف الفرنسي؟ من وجهة النظر الرسمية على الأقل ما من دعم للواء حفتر. عفوا سيد فورستي، عفوا هنالك دعم. هناك أحاديث صحفية تحدثت بشكل صريح، يعني موقع أفريكا انتليجنس تحدث عن دعم فرنسي من خلال طائرة استطلاع مثلا قلب الموازين لصالح حفتر في معركة درنا. وهناك أيضا ربما بعض المواقع الإعلامية التي تحدثت عن دعم قدمته السلطات الفرنسية أيضا في معركة بنغازي. يتبين أن هناك الكثير من الشهود والمحللين الذين تحدثوا عن ذلك بدون أن تؤكد باريس ذلك رسميا، وأن تقول إنه كان هناك طائرات تقوم بالتنصت أو تمرير أي صور لقوات حفتر من الميدان. نتحدث عن قوات فرنسية، وهذا لم يتم تأكيده ولا نفيه من قبل السلطات الفرنسية. إذا كان هناك أي مساعدة رسمية فهي ليست من خلال هذه الطريقة، ولكن هذا لا يمنع أن يكون هناك إرادة تهدف إلى الجمع بين السيد سراج والسيد حفتر على طاولة نفسها للتوصل إلى حل سياسي، وهذا لا يبدو أنه يتبلور حاليا. وهنا نسأل، هل تريد باريس أن يستمر النزاع في ليبيا؟ لا طبعا، هذا ليس في مصلحة أي دولة أوروبية، حيث أن أوروبا هي في خط المواجهة الأول وأول من يتأثر. طبعا هناك اختلاف في المقاربات المعتمدة، وحتى هناك اختلاف داخل أوروبا، ونتحدث أيضا عن التأثير الأمريكي في هذه القضية، لأن السيد حفتر لم يحظى فقط بالدعم الفرنسي بل حظي أيضا بدعم عربي وربما أمريكي. سنأتي إلى الدعم الذي يحظى به حفتر وقواته من حلفاء إقليميين وحتى دوليين. لكن في الواقع سيد محمد فؤاد، ماذا عن حقيقة الوضع الآن في درنا؟ ما الذي تقوله آخر التقارير؟ اليوم فقط كانت هناك اشتباكات لا تزال مستمرة. من يسيطر على ماذا في المدينة؟ منذ 3 أشهر دخلت قوات حفتر، لكن لا زالت الاشتباكات المتقطعة مستمرة. بين من ومن؟ هذا موضوع مهم جدا. هناك بقايا لقوة حماية درنا موجودين في المدينة القديمة، في حي المدينة القديمة في درنا، حوالي 275 شخص، منهم جرحى جروحهم خطيرة، منهم مهددين بالموت، قد يكون بعضهم حتى مات بسبب هذه الجروح. هناك مبتورين، هناك نساء وأطفال موجودين في هذه المنطقة، وما زال حفتر يقاتلهم.
هؤلاء يرفضون سيطرة حفتر على المدينة. هؤلاء الآن الحقيقة الهدف الأساسي لهم هو الخروج من المدينة. يطالبون بتوفير ممر آمن لهم للخروج من. يطالبون من؟ اتصلوا بالأمم المتحدة، اتصلوا بغسان سلامة نفسه. غسان سلامة كلف أحد الموظفين في البعثة للتواصل معهم. الكلام هذا له أكثر من شهر ونصف تقريبا، ربما حتى شهرين، ولكن الآن لا توجد أي نتائج. حفتر اشترط شروط تعجيزية حقيقة، تسليم الأسلحة والخروج إلى مناطق تحت سيطرة الجيش الوطني. طبعا هذا غير مقبول، يعني للأسف الشديد البعثة. لكن من هؤلاء حقيقة؟ لأن هناك حفتر يقول بأنه يحارب الإرهاب وبقايا الإرهاب في المدينة. دعينا من مكافحة الإرهاب. الإرهاب كان في المدينة كانت داعش حاربها أهل درنا. هؤلاء المحاصرين الآن هم من حاربوا داعش، بينما حفتر وفر لهم ممر آمن للخروج إلى مدينة سرت أكثر من 800 كيلومتر. وليس هناك فقط، حتى في بنغازي داعش كانت موجودة في بنغازي وتم توفير ممر آمن لها للخروج إلى الصحراء الليبية. الآن الموجودين هناك هم أناس يرفضون سيطرة حفتر على المدينة. هم حملوا السلاح للقتال، يعلمون جيدا مصيرهم. فيه 15 شخص تفاهموا مع قوة حفتر للخروج وتم إعدامهم بدم بارد. هؤلاء يعلمون مصيرهم، حاولوا التواصل مع الأمم المتحدة، حاولوا التواصل حتى مع نيويورك نفسها الأمم المتحدة هناك، ولكن إلى الآن ليس هناك أي إجراء حقيقي لإخراجهم. لا نعرف السبب الحقيقة. حتى هنا الحكومة الليبية لا دور لها، رغم أن هؤلاء في النهاية مواطنين ليبيين. المفروض إذا كانوا فعلا مدانين أو كانوا عندهم تهم بالإرهاب، بالإمكان بعد وصولهم إلى طرابلس التحقيق معهم وإثبات هذا، ولكن هذا لا يثبت طبعا. ولا أعتقد أن أحد يقبل بتسليم هؤلاء لحفتر. الكل يعلم مصيرهم ماذا سيكون. يعني الإجرام اللي تقوم به ميليشيات حفتر لا حد له. سيد باتريك فوريسيه أشار للأطراف التي تدعم حفتر. سنأتي إلى الأطراف الغربية، لكن نود أن نفصل قليلا في الأطراف العربية. الحلفاء الذين قصفوا معه، ليس خافيا على أحد بأن الطيران الإماراتي شارك، الطيران المصري أيضا. كيف يؤثر هذا على مجريات الأحداث؟ تحديدا المصريين تربطهم يعني روابط أسرية تاريخية ما بينهم وبين الليبيين. كيف يؤثر كل هذا باعتقادك؟ النظام المصري يقتل شعبه، يعني فلا أعتقد أنه سيكون يعني أرحم بالليبيين من شعبه، فهذا موضوع آخر تماما. لا شك هناك دعم. القوات حفتر تتكون من بعض بقايا جيش القذافي، بعض أتباع. هم يسمون أنفسهم الجيش الوطني. لا. ولعل هذا يحدث دائما لبسا في الإعلام. الجيش الوطني هو اسم الميليشيا التي كونها حفتر، وهو حفتر بنفسه يعني يقول إن قوتي تسمى الجيش الوطني الليبي وليست الجيش الليبي. الجيش الليبي هو الاسم الرسمي للجيش في ليبيا. الجيش الوطني الليبي هو ميليشيا تتبع حفتر، وهذا الاسم استعاره من أيام المعارضة للقذافي، حيث كان هذا هو ومن حلفائه؟ حلفائهم معروفين طبعا، الدول الإقليمية مصر الإمارات والسعودية. يجب أن لا ننسى أن معظم القوات هذه إما تتكون من السكان المحيطين بالمدينة اللي هم من بدو المناطق الشرقية في غالبيتهم من القبائل هناك، ثم طائفة المداخلة طبعا، وهي طائفة سلفية شبيهة جدا بداعش تحمل السلاح وتحارب معه، وهي مدعومة تماما طبعا من المملكة العربية السعودية. سمعنا أن النظام السعودي الآن يقول أنه سيتخلى عن الفكر الوهابي. نحن ننتظر إذا كان فعلا سيتخلى عن هؤلاء، وإن كنت لا أعتقد هذا كثيرا يعني. ثم هناك طبعا الدعم المصري المباشر. كيف ينظر ليبيا إلى هذا الدعم الإقليمي الذي تحدثت عنه؟ هو جزء من التدخل طبعا في الشأن الليبي للأسف شديد. جزء كبير من الأزمة الليبية بسبب التدخلات الإقليمية. وكيف يؤثر في مجريات الأزمة الآن باعتقادك؟ ما نشاهده من الفوضى. للأسف الشديد هناك دول إقليمية لا تريد حل في ليبيا، والسبب واضح. نجاح عملية الديمقراطية أو نجاح ثورات الربيع العربي ترى بعض الأنظمة العربية أن هذا يؤثر على وجودها، يهدد وجودها، وهذا هو سبب معارضتها الأساسي لما يحدث هناك. لكن شيء آخر مهم بالنسبة للفرنسيين ودعمهم، هذا ثابت طبعا. يجب ألا ننسى أن هناك قوات فرنسية أو جنود فرنسيين ماتوا دفاعا عن حفتر. وهنا السؤال حقيقة، أريد أن أسأل سؤال: ماذا تريد فرنسا حقيقة من ليبيا؟ هذا سؤال غريب، لأن إذا كانت فرنسا تريد الحرب على الإرهاب، قواتها كانت موجودة هناك عندما أخرجت داعش من درنا ومن بنغازي أمام القوات الفرنسية. لماذا القوات الفرنسية لم تقصفها
أو على الأقل تحذر منها، لم تفعل شيئا من ذلك. إذا كانت فرنسا لا تريد الإسلاميين أن يصلوا إلى الحكم في ليبيا فما عليها إلا دعم انتخابات نزيهة في ليبيا، والإسلاميين كما يعلم الجميع ليست لديهم تلك الشعبية في ليبيا، يستطيعون أي انتخابات نزيهة لن توصل الإسلاميين إلى الحكم في ليبيا. فماذا تريد فرنسا من ليبيا؟ هذا السؤال حقيقي. أحول كل أسئلتك، وسيد فورستي يستمع إلينا. ما رأيك سيد فورستي؟ من الواضح أن باريس، أن فرنسا وأوروبا بصورة عامة لا تريد إطلاقا أن تصل حكومة إسلامية في ليبيا. هذا أمر واضح نظرا إلى الاعتداءات التي حصلت في السنوات الأخيرة. لا أحد يتمنى وصول حكومة إسلامية طبعا. كذلك هناك دعم للواء حفتر الذي ينظر إليه من قبل الأوروبيين ومن قبل الكثير من الدول المجاورة في المنطقة على أنه قائد الحرب ضد الإرهابيين في ليبيا، ولهذا السبب ينظر إليه بعين الرضا إن صح القول في أوروبا، وحتى الآن على الأقل. هذا لأنه كان هو بمثابة الشخصية السياسية والعسكرية التي وقفت في وجه الجماعات الإرهابية وقاتلتها بالسلاح، وحصل ذلك حتى يومنا هذا. هكذا ينظر إليه في باريس وأيضا خارج باريس في أوروبا وحتى في مصر وفي الخليج. وهذا هو السبب الذي يعتبر فيه حفتر على أنه طرف لا يمكن غض النظر عنه في النقاشات بالنسبة إلى ليبيا. هذا داخل ليبيا. أما بالنسبة إلى خارج ليبيا فطبعا يحكى عن انتهاكات لحقوق الإنسان التي لا يمكن أن تقبل. هنا نتحدث عن التكتيك أو بالأحرى الاستراتيجية المتبعة ضد الإرهاب، والفرق مع الوضع على الأرض، الوضع الميداني الذي هو وضع فظيع والذي لسوء الحظ يدفع ثمنه المدنيون. إضافة لدفع المدنيين ثمن هذه الانتهاكات الجسيمة التي وثقتها كما ذكرنا منظمات دولية، هناك من يرى بأن خليفة حفتر يعني بدأ يتمدد بطريقة غريبة، يعني نظرا لهذا الدعم الغربي والفرنسي الذي تحدثت عنه. يعني هناك من يشير صراحة إلى الاضطرابات الأخيرة في طرابلس، وهناك من يتحدث أيضا عن تهديدات حفتر للجيران وللجزائر. مؤخرا سمعنا تهديداته التي قوبلت بالرفض من الجزائر. هناك من يقول في الواقع ابحث عن مصالح باريس من وراء كل ما يقوم به حفتر. ما رأيك؟ بالنسبة إلى المصالح، أنا أعتقد أننا نتحدث عن مصالح أمنية بالنسبة إلى فرنسا وأوروبا، كذلك مصالح لها علاقة بالهجرة. ففي ليبيا نجد أن الدولة غائبة، وهذا طبعا له تأثيراته وتبعاته وصولا إلى الضفة الأخرى من البحر المتوسط. بالتالي فإذا شئنا أن نتحدث عن المصلحة الفرنسية وأيضا المصلحة الإيطالية، فنتحدث عن بسط الاستقرار في ليبيا بصورة أساسية، وهذا يؤثر مباشرة على الاستقرار في منطقة المتوسط، وهذا ما يسعى الجميع إليه. ولكن طبعا الطريق إلى ذلك ليس واضحا، حيث أننا نجد أطرافا في المنطقة أو داخل ليبيا تكون مسلحة، وهذا يعني أنهم لا يحترمون ما يعلنون عنه ويتفقون عليه من خلال المفاوضات، وبالتالي يصير المسار صعبا جدا. ولكن لا يمكن أن نتحدث عن مصلحة وبالرغم من وجود المصالح النفطية
إذا ليست مصلحة واضح ذات أولوية في أوروبا. واضح سيد فوريسي. أتمنى فقط منك الاختصار لأن وقتنا بات معدودا. سيد محمد فؤاد، الآن إن كان لنا أن نتحدث عن السيناريوهات المتوقعة، أشار سيد فوريسي وما تتناوله وسائل الإعلام عن المؤتمر الذي تعتزم إيطاليا أن تنظمه نوفمبر القادم. سمعنا أيضا عن نية لانتخابات والاستفتاء على الدستور وتشكيك البعض في إمكانية جدولتها وفق مواعيد محددة. ما الطريق الأنجع باعتقادك لربما الأخذ بليبيا إلى بر الأمان والتوصل في نهاية الأمر إلى تسوية سياسية تضمن عودة الاستقرار إلى ليبيا؟ هو الآن الخلاف طبعا واضح، الخلاف الفرنسي الإيطالي، هما الجهتين سواء إيطاليا أو فرنسا تريدان انتخابات في ليبيا. الخلاف ليس حول الانتخابات بل عن طبيعة الانتخابات. فرنسا تريد انتخابات رئاسية مباشرة في هذا الظرف بالذات بدون دستور بدون أي شيء آخر. الإيطاليون ومعهم الأمريكان ومعظم الأوروبيين وحتى الروس، وهذا واضح كان من زيارة السيد ماكرون خطابه أو زيارته لنيويورك في اجتماعات الجمعية العامة للأمم المتحدة، كان الهدف الفرنسي هو إيصال هذه الانتخابات الرئاسية، بينما باقي العالم يريد انتخابات برلمانية فقط. بالنسبة لموضوع الدستور من الصعب جدا الآن إقرار الدستور أو الاستفتاء عليه، ولكن الهدف الدفع إلى انتخابات برلمانية فقط تفرز حكومة جديدة يكون عندها شرعية أكبر من الأجسام الموجودة حاليا. مؤتمر صقلية الآن لنفذه اللي يريده الإيطاليون، طبعا هناك الآن الولايات المتحدة أشارت بوضوح أنها ستحضر هذا الاجتماع، بل هناك احتمال كبير جدا أن ترامب سيحضر هذا الاجتماع وأبدأ موافقته المبدئية على الحضور. الآن التجهيز لهذا المؤتمر لن يكون بهذه السهولة، لأن من هم المدعوين، ما هي الخطة الحقيقية. هذا تحديدا ما نود أن نعرفه، كيف يمكن الوصول فعلا للحديث عن تسوية سياسية في ظل يعني تغلب منطق السلاح؟ من بمقدوره نزع السلاح وهو سلاح ثقيل من حفتر وقواته في ليبيا وأطراف أخرى؟ الآن الأمم المتحدة كما يعلم الجميع عندها خطة بديلة لا تريد الإعلان عنها، وهي سحب الشرعية من جميع الأطراف الموجودة، سواء حكومة طرابلس، سواء مجلس الدولة، سواء مجلس النواب. هذه الخطة البديلة للأمم المتحدة التي ربما يعلنها في مؤتمر روما. في الحقيقة الأزمة ليست بهذه يعني هناك حلول، يمكن إيجاد حلول. في النهاية حفتر شخص سبعيني عمره حوالي 79 أو 78 سنة، لن يستمر طويلا، لا يسيطر حقيقة على المنطقة الشرقية. المنطقة الشرقية الآن تحت سيطرة العصابات أو الصياع كما نقول نحن في اللهجة الليبية، سواء بنغازي سواء درنا، لا يستطيع السيطرة هناك تململ حتى إقليمي من حفتر. هناك أصوات الآن في مصر نفسها بدأت تمل من حفتر. يبدو أن النموذج التونسي هو الأقرب الآن لحل الملف الليبي. نحن في هذا الاتجاه. أنا كما قلت قبل قليل لا تخوف من الإسلاميين في ليبيا بسبب بسيط جدا، لا شعبية للأحزاب الإسلامية في ليبيا. أي انتخابات حرة ونزيهة نتيجتها ستكون واضحة، الهزيمة الواضحة جدا للتيار الإسلامي. لا أحد يريد الإسلاميين بسبب طبيعة الشعب الليبي، يرى أن كل شعب مسلم ولا يريد أحد أن يتكلم باسم الدين. سؤال أخير سيد فوريسي وأتمنى منك إجابة مختصرة. تحدثنا عن المسلك السياسي، لكن ماذا عن المسلك الحقوقي؟ حقوق هؤلاء المدنيين الذين أقرت منظمات دولية بارتكاب جرائم حرب ضدهم، باعتقادك هل من الممكن يوما أن نرى هؤلاء يساقون أمام المحاكم الدولية؟ هناك دائما مخاطرة بالنسبة إلى كافة قادة الحرب أن يروا أنفسهم في يوم ما يمثلون أمام محكمة دولية. طبعا هذا أمر لا يمكن أن نتفاداه، فهناك الكثير من القضايا والملفات التي تحضر من قبل أسر الضحايا، من قبل الوكالات الحقوقية الدولية. رأينا رئيس تشاد السابق الذي أشكرك حكم أمام محكمة دولية. أشكرك جزيل الشكر وأعتذر منك سيد باتريك فوريسي الكاتب الصحفي الفرنسي ضيفنا من باريس. كما نشكر جزيل الشكر سيد محمد فؤاد المحلل السياسي الليبي. ختام حلقتنا هذه من برنامج القصة بقية، نعود ونلقاكم الأسبوع القادم بإذن الله مع بقية لقصة جديدة. السلام عليكم.